ما تموت ما تموت. اجت اجت اجت. الله جابك. هو السندباد. يا سميكة. هو السندباد. يا سميكة وين صرتي؟ حبيبي خو ما تاخرت عليك. لا والله باقي لنا شوية على العلسه. شلون وصلتوا لهيك شلون؟ غير هذا الوالي ما ادري منين فد واحد قاسي. لا تخاف، هذا الوالي ابوي. شلون؟ ابوي. صدق؟ هسه اني راح اخليه يطلعكم. اي اقول لك يا سميكة يا سميكة. ها احكي وياه وقولي له ترى يعني سويناه، يعني لا تنسين سويناه. لا تخاف لا تخاف، خليها يمي هسه. هسه راح اخليه يطلعكم. شنو شو تريد؟ ورده صافحه شغل. شكرا. هلا يا سميكة. حبيبي هو بويا الوالي. بويا يا بعد يا بعد بويا. اشتاقيت لك. بنتي رجعت. وين هاي المدة بنتي؟ امك ماتت. لا. عمتك ماتت. لا. المربية هم ماتت. لا تقول لي لا لا. ترى احنا مصلوبين هنا وعود بعدين تذكروا هاي العواطف. يابا تعبنا تعبنا من الوقفة، عدمنا وفضنا. انتوا لازم تنعدمون هسه. لا لا لا. إيه؟ لا ابويا لا. انا كنت غراب، حولتني الساحرة غراب. إيه؟ والسندباد هو وجماعته اعتنوا بي، وهذا السندباد كان يوكلني بايدي ويشربني. إيه؟ ما خلى طلي ميت ما جابه. طلي ميت؟ ما خلى كلب ما جابه. يا سميكة لا تنسي، انا موكلها 3 طيور ودفه مال بعير ميت و4 جرادات وحيه. اي صحيح. كل هاي؟ اي كل هاي. بس مو انا بابا صدرت قرار الوالي ما يتراجع، عيب. ما يصير ما يصير، انت لازم تكافئ للسندباد، هذا قلبه طيب. هم صح قشقشيه وسلابه. ايه؟ ومخربين. ايه؟ بس عندهم شهامه ونخوه. زين على الاقل اعدم هذا الصغيروني. لا ابويا لا، هذا كان يشربني مي. مي. ايه؟ هسه غير يعدمنا ويفضل من شغله عندي يعني. لا لا ريسان ما راح يعدمكم. يعدمهم؟ اي اعطيهم براءه. زين يلا انا راح اعفي عنكم. شكرا ابويا الوالي. بس بشرط، اني هاي الولاية ضجت من عندها، ما بقى بس هذا عندي. اني اريد اطلع لجوء، شوفوا لي دولة طلعوني قشر. هذا والي ويريد يفلت. ولا على المقرة وتقول لي لا تطلع العالم تهريب مولاي. مو شغل ماكو فلوس. صار. تحب يا دولة نطلعك؟ تريد احنا اختصاصنا سويد. وين؟ السويد. لا لا السويد هناك ثلوج بابا واني مبراد. ها جنوب افريقيا. لا حارة، موت من الحار. بلجيكا. لا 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 لا، هاي تسوي فقراتي. استراليا. لا لا تسوي عندي اعصاب. ابويا تركيا تركيا. انا اريد شنو؟ تركيا. تركيا تركيا هناك ويا حريم السلطان.